الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هذا النبي الأمي الأمين. أما بعد، فإني أشكر شكرا صادقا منظمي هذه الندوة العلمية جميعا، وأشكر الشكر الصادق لجميع الحاضرات والحاضرين جميعا. من مظاهر تأثير الصوت والدلالة والنحو والمعجم في التصريف الشكلي هو عنوان كلمة في هذه الندوة، وعسى أن يكون هذا العنوان كاشفا محاور هذه المداخلة. فما أريد أن أتحدث عنه باختصار هو إبراز تأثير الصوت والدلالة والنحو والمعجم في التصريف الشكلي. ولعل أول ما ينبغي أن يوضح في هذا الموضوع هو مفهوم التصريف الشكلي. ابن عصفور في كتابه الممتع بالتصريف يميز بين نوعين من التصريف: تصريف معنوي وتصريف شكلي لفظي. والتصريف المعنوي كما يقول ابن عصفور هو جعل الكلمة على صيغ مختلفة لضروب من المعنى. التصريف المعنوي هو جعل الكلمة على صيغ مختلفة لضروب من المعنى، كان اشتق من مادة سمح، الفعل سمح وسمح وسامح وتسامح ومسموح إلى آخره. فهذا تصريف معنوي، بحيث أن هذا التغيير في اللفظ يصحبه تغيير في المعنى. أما القسم الثاني فسميته تصريفا شكليا، أو سميه بشدة تصريفا لفظيا فقط، بمعنى أن هذا القسم هو كما يقول الموصوف في تعريفه وتغيير الكلمة عن أصلها، تغيير الكلمة عن أصلها من غير أن يكون ذلك التغيير مصحوبا بتغيير في المعنى. وهذا القسم هو الذي يعنينا في هذه المداخلة. ومعلوم أن هذا التصريف الشكلي أو اللفظي تناول بابين كبيرين في الفكر اللغوي القديم، هما باب الإعلان والإبدال. فهذه الموضوعات تتناول هذا التغير في اللفظ الذي لا يصحب تغيير في المعنى. ومن الملفت في تناول أهل النحو والصرف لهذا القسم من التصريف كثرة الشذوذ، بحيث تكاد لا تجد قاعدة دون أن يكون فيها شذوذ كثير. وهذه الكلمة تحاول أن تبحث عن سبب هذا الشذوذ في القاعدة. وهذا الشذوذ على كل حال له علاقة بتأثير الصوت والدلالة والنحو والمعجم. نبدأ بالصوت، ونبدأ بالباب الكبير في هذا القسم وهو الإعلان. فأهل الصرف حينما درسوا ألفاظا فيها حرف أو فيها قلب، بمعنى آخر فيها تصريف، والتصريف في اللغة هو التغيير، فيها تغيير عن الأصل. فإذا أخذنا مثلا عدة، كلمة عدة، فعدة في التحليل الصرفي
كلمة فيها حذف لأن جذرها اللغوي من الواو والعين والدال، وقال إن هذا مصدر على وزن فعل وأصله وعد، لكن هذه الواو وهي حرف لين كما سماها الأستاذ الشافعي الهيثمي، وهي حرف علة أو صوت علة كما يسميه أهل النحو والصرف. هذا الصوت شكل ثقلا في النطق، فيه ثقل حين النطق، لذلك حرف. فالعلة هنا، علة هذا التصريف الشكلي أو هذا التغيير هو علة التخفيف فقط، وهذا التغيير على كل حال لا يعقبه تغيير في المعنى، فهو في الأصل هي علة، ولكن اقتضى التخفيف أن يقال علة وأن لا يستعمل اللفظ على أصله وعد. هذه التعلم بحال يسميها اللغة بأنها تاء العوض، تاء العوض عوضت المحذوفة حتى لا يبقى الاسم أو اللفظ على حرفه. إذا أخذنا يوعد وهي فعل مضارع من وعد، هذا هو الأصل لأنه على وزن يفعل، ولكن العرب لم تنطق هذه الواو، فإذا كما قلنا صوت علة، صوت عليل مريض ضعيف لا يقوى على حمل الحركات، لذلك يقع فيه التغيير أو التصريف الشكلي. فقيل يعد، يعد ويعد على كل حال أخف من يوعد، لذلك فالتأثير أو الصوت له تأثير دائم في الأحكام الصرفية. لذلك قال أهل النحو والصرف حينما درسوا هذه الألفاظ قرروا قواعد، فقالوا إن الواو أو الواو إذا وقعت ساكنة بعد فتحة يحذف، والعلة كما قلنا هي علة صوتية، وهذا التغيير كما قلت لا يصحب تغيير في المعنى. وقس هذا على ما هو معروف في موضوع الإعلان والإبدال والصرف، فيدعوه مثلا، هذا هو الأصل لأنها على وزن يفعل، ولكن العربي لم يقل يدعوه وإنما قال يدعوه، ونحن نلمس أن هناك ثقلا في يدعوه، ونلمس أيضا أن هناك خفة في يدعو. يدعو أخف على اللسان من يدعو، وهكذا إذا تتبعنا هذه الأمثلة التصريفية فيما سميناه التصريف الشكلية، نجد أن هناك قانونا صوتيا مؤثرا في هذه القوانين التصريف. كل هذا ينفي سائر، فهي مادة السين والياء والراء، ولكن العربية لم ينطق سائر وإنما نطق سائر، فوقع تغيير على الحال لحرف الميم أو لصوت الميم بصوت آخر. الساهل أيضا بمادة السين والهاء والواو، فقد قلبت الواو هنا هي أن بعد أن حذفت ضمه، وهو الساهل أخف على اللسان من الساهل. هذا القانون الصوتي أيضا مؤثر في التغيير التصريفي أو في التغيير الصرفي أو في التغيير الشكلي في باب آخر معروف، هو باب الإبدال. باب الإبدال على كل حال هذه المصطلحات فيها نوع من الدقة، لأن النحويين حينما درسوا هذه الموضوعات صنفوها صنفين على الأقل. صنف الإعلان وهو متعلق في عمومه بصوتي العلة من الواو والياء، ولكن هناك تغيير آخر أو تصريف آخر يقع في أصوات أخرى ليست صوتي الإعلان، هي أصوات
في افتعل، أصلها أو المادة المشتقة منها هي الواو والزاي والنون، وإذا صرنا افتعل الوزن ستصير يوزن. لكن التجاور بين الواو المجهورة والتاء المهموسة أدى إلى ثقل في النطق، في نطق هذين الصوتين المتجاورين، فوقع التصريف، وقع التغيير. التصريف كما قلنا من معانيه في القراءة والتغيير، وقع التغيير، فصارت الواو تاء اتزل، ثم قدمت التاء فصارت اتزل. كل هذا ينفي اصطبر. هنا تجاور لصوتين مختلفين من حيث الصفة. هذا صوت مطبق مستعلن جاور صوتا على كل حال مستفلا مرققا، ولا يمكن للإنسان أن ينطق صوتين متجاورين مختلفان في الصفة أو في المخرج. هذا يصعب على الإنسان أن ينطق بهذه الأصوات، لذلك يقع نوع من التكييف الصوتي، وهذه على كل حال ظاهرة متواجدة في جميع الألسنة وليست خاصة في العربية. لذلك هذه التاء تبدل طاعا لتناسب صفة الصاد. نقول اصطبر، ولو حاولنا أن ننطق التاء على أصلها لوقع لحن أو عيب. لا يمكن أن تقول استبر، لا يمكن أن يستعلي اللسان ثم أن يستفل في نفس الألحان. على كل حال قانون فيزيائي تخضع لها إلا هذه الأصوات، وكل هذا أيضا في السادة وفي غيره. إذن هذا واضح الآن أن الصوت متحكم في التصريف الشكلي، وهو الذي على كل حال أفرز مجموعة من القواعد التصريفية. من مظاهر تأثير الصوت في التصريف الشكلي دراسة أهل النحو والصرف لبعض الأفعال، لمضارع بعض الأفعال. من ذلك مثلا سأل، قالوا إن مضارعه يسأل، وهذا مضطرد في كل فعل عينه أو لامه صوت حلق، فقالوا إنه لا يمكن في هذه الحالات تقول يسئل بكسر الهمزة على وزن يفعل ولا يفعل. لماذا؟ لأن هذا الصوت الحلقي في الهمزة يناسب أو يتناسب مع الفتحة قبله. هناك نوع من التناسب أو التجاور بين الصوت الحلقي الهمزة أو الهاء أو العين وبين الفتحة، فالمجرى الصوتي يسير سيرا واحدا أو في اتجاه واحد دون أن يحدث نوع من الانعراج الشديد. فهذا الانعراج الشديد أو التقابل الكبير في المخرج أو في الصفة لا يقبله اللسان، لذلك يؤدي إلى التكييف أو إلى التغيير أو ما يسمى بالتصريف. قرأ أيضا يفعل على وزن يفعل، لأن لامها صوت حلقي، واقتضى أن يكون على هذا الوزن، أن يكون يفعل وليس يفعل أو يفعل. وقس على هذا الأفعال الأخرى أو ما شئت من الأفعال، مثل سعر يسعر، وقارع يقرع، وسفل يسفل، وسبح يسبح. أمر آخر يبين تأثير الصوت في قوانين تصريف الشكل، من ذلك هذه الأمثلة. فالأصل في المثال الواوي الذي يأتي على يفعل أن لا تحذف منه شيئا، وحال القياس فيها
أن يأتي على وزن يفعل، إذا أتى على وزن يفعل فلا يخلف منه شيء، لذلك قالوا وحل يوحل ووجل يوجل ويسار يسار. لكن هناك أفعال خرجت عن هذه القاعدة، شذت في تعبير أهل اللغة. ففي ودر مثلا قلنا يدر، ويدر في الظاهر توحي أنها على وزن يفعل، على وزن يفعل. والقاعدة والقياس هنا أن نقول يودر على مثال يوحل ويوجل، وكذلك في يسع. الظاهر في هذا اللفظ أنه على وزن يفعل، لذلك فالقياس أن يقال يوسع، وكذلك في يضع. لكن هذه على كل حال التحليل الذي فسر به أهل اللغة هذا الشروط، قالوا إن الذي جعل هذه الأفعال تفتح تحرف الفاء فيها مع أنها على يفعل هو الصوت الحلقي، لأن أغلب هذه الأفعال الشاذة فيها صوت حلقي، إما في عين الكلمة أو لامها. إذا استثنينا يدر فيسع العين صوت حلقي، لذلك اقتضى أن يأتي على يفعل. الوقت لا يسمح بالمزيد من التفصيل. أنتقل الآن إلى أثر الدلالة في التصريف. هذه القواعد المضطردة هناك كثير من الكلمات لم تنضبط لها، من ذلك أفعال التعجب. أسلوب التعجب القياسي لم ينضبط لهذه القاعدة التصريفية. ما أقومه القياس أن تقلب الواو ألفا، كما نقول استقام أصلها استقوى. القاعدة تقول أن صوتي الواو والياء إذا تحركتا وكان ما قبلهما ساكنا قلبت الواو أو الياء ألفا. لذلك القياس في هذه الحالة نقول ما أقامه، لكن العرب لم تقل ما أقامه، بل قالت ما أقومه، ولم تقل أيضا أقم به بل أقوم به، ولم تقل ما أذانه بل أذين به. هذا على كل حال العلة فيه هو المعنى، لأنه حينما تطبق هذه القاعدة التصريفية سيلتبس هذا اللفظ بمعنى آخر. وإذا قلت ما أقامه قد يوحي إلى أنك تقصد فعلا، وكذلك إذا قلت ما أبانه هنا يلتبس الاسم أو أسلوب التعجب بالفعل. على كل حال سأنتقل إلى مسائل أخرى متعلقة بالنحو. النحو أيضا مؤثر في قوانين التصريف الشكلي. ففي موضوع مضارع المضاعف الثلاثي هناك قاعدة مضطردة، وهي أن المضاعف الثلاثي يكون على وزن يفعل بضم العين إذا كان متعديا، ويكون على وزن يفعل إذا كان لازم. والتعدي واللزوم على كل حال له علاقة بالنحو وليس الصرف، لذلك يجوز أن تكون هذه القاعدة قياسية. ففي رد في المضارع تقول
يرد ولا يرد. يرد لأن المضارع، لأن الفعل هنا متعد، وشد في المضارع تقول يشده لأنه متعد. لكن في اللازم تقول شد الشيء يشد وليس يشد. يشد لأنه لازم. مسألة أخرى في التأثير النحوي في التصريف الشكلي، قول أهل النحو والصرف إن الكلمة لا تتوالى فيها 4 حركات للافتقار دائما. لذلك حينما يتصل الضمير المتحرك بفعل ثلاثي يسكن آخره، تقول سمح، ولكن إذا اتصل به ضمير تقول سمحت، سمحت أو سمحتي أو سمحنا. لكن هذا الأمر وهذه القاعدة لم تنضبط لأمر آخر لنفس الضمير المتحرك حينما يكون مفعولا به، أي حينما يكون ضمير نصب لا ضمير. تقول ضربت، سكننا آخر الفعل ما لأنه اتصل بضمير متحرك وهو التاء المتحرك. ولكن في الكاف قلنا ضربك، لم نقل ضربك، مع أن القاعدة الأصلية هي أنه لا تتوالى 4 حركات في الكلمة. ولكن أهل النحو على كل حال والصرف حاولوا أن يفسروا هذا التفسير في الحقيقة هو تفسير بعيد بعض الشيء. قالوا إن هذه الضمائر ليست لازمة، ضمير النصب ليست لازمة كلزوم ضمائر الرفع، لأنهم قالوا إن الفاعل بمنزلة الاسم الواحد، الفاعل مع الفعل بمنزلة الاسم الواحد. في ضربنا على كل حال أتأسف لأني لم أستطع أن أذكر جميع هذه المعلومات المتعلقة بما تبقى من المعجم. ما أريد أن أختم به هو أن التصريف الشكلي يؤثر فيه الصوت أولا، ولكن إذا تعارض الصوت مع المعنى فالمعنى أولى، وكذلك الأمر في النحو والمعجم. أشكركم شكرا كثيرا.